عليكم ومرحبا بكم معنا في اوبريزما ديزاين. في العدد السابق هضرنا على موضوع مهم اللي هو لومبالاج اي لو باكاجينغ. في هذا العدد ان شاء الله حنهضروا على عامل مهم اخر اللي هو لو ماركتينغ ديجيتال، c'est-à-dire la présence تاع لا مارك ديالك sur les réseaux sociaux. On se dirige vers un monde من مواقع التواصل الاجتماعي ولا عندها تأثير كبير على المعاملات التجارية، وهذا عائد لسهولة استخدامها كسوا من طرف الزبون ولا من طرف التاجر. لي ريزو سوسيو يمدوا لك اون غروند فيزيبيليتي للمنتوج ديالك، وهذا يمد لك اون غروند بوسيبيليتي انه الزبون يشوفوا على مواقع التواصل الاجتماعي كو سور لي ريزو سوسيو. من بين لي زافونتاج تاع لي ريزو سوسيو انه يعطيك منصه باش تحط المنتوج تاعك وتبيعه اون لين سون بور اوتون افوار ان بوين دو فونت سور لو مارشي. دوكا ندوزو ليطاب سويفون اللي هي كيفاش تكريي لا بريزونس تاعك sur les réseaux sociaux. Tout d'abord, il faut commencer par créer une page Facebook ainsi qu'un compte Instagram et les associer مع بعضها. دوكا ندوزو للمنشور بحد ذاته، لازم التصوير يكون بجودة مليحة، يعني كي تجي تصور المنتوج تاعك يبان من جميع النواحي، باسكو المستهلك بصفة عامة يحب يعرف كامل خصائص المنتوج. دونك il est préférable انه في لا ديسكريبسيون تكتب جميع المعلومات المتعلقة بالمنتوج، اي بيان سور تزيد المعلومات ديالك باش اونكاو الزبون عجبو المنتوج ديالك يعرف كيفاش يتصل بك ويعرف يكونوا عنده بلوس دانفورماسيون عليه. بون عندنا ان اوتر بوين اللي هو انه فيسبوك يمد لك خاصيه اللي هي لو بيزنس ماناجر. هذا لو بيزنس ماناجر يعطيك كامل الاحصائيات المتعلقه بالصفحه تاعك، دونك تقدر تحسن من جوده المنشورات اي بيان سور تزيد من نسبه المبيعات تاعك. كاين بزاف ناس اللي عندهم ديجا اون بريزونس سور لي ريزو سوسيو يديروا لو سبونسورينغ. بون لو سبونسورينغ للناس اللي ما تعرفوش هو انك دير مبلغ معين من المال من تحدو فيسبوك، وفيسبوك يدير لك اون بوبليسيتي بها باش يلحق المنشور تاعك لعدد اكبر من المستخدمين لفيسبوك. الخطا اللي وقعوا فيه بزاف الناس انهم يديروا سبونسورينغ ديريكتومون لا بوبليكاسيون بلا ما يحدوا لي بارامتر نيسيسير. Par exemple, les paramètres اللي يمنحهم لك فيسبوك في السبونسورين سي كو تخير الجنس، تخير السن، وتخير المنطقه السكانيه اون بروميير ليو. اون دوزيام ليو عندنا لي سونتر دانتيري اللي هما مهمين بزاف، صديق تخير الميولات تاع الناس باش المنشور تاعك يلحق لهذيك الفئه المعينه. باغ اكزومبل عندنا ان برودوي كوزميتيك حبينا نبيعوه، دونك نخيروا بيان سور يكونوا لي فام لا ترونش داج تاعهم entre 20 ans et 45 ans parce que généralement هما اللي utilisent les produits cosmétiques. Et les centres d'intérêt نخيروا cosmétique، نخيروا beauté، maquillage، soins du visage، soins du corps، هكا باش on essaie de toucher le maximum de femmes في هاد لا ترونش. كان هذا هو موضوعنا في ماركتينغ ديجيتال لهذا العدد، نتلاقاو في عدد اخر في حول الله.